سلام تعني هبلي زخبركم من فتوات تخطاتلتي مدب سبوين تاي مسلمون كم تلمود نز ساعة زحرنا لكم حصرتن وانا نزبلنا مزينات تحزنا لكم مسنا لنا نسنا يمكتلكم نعدم فلما عندنا تاتومنا بخم كنقبل اب غزيوم محدار تግራይ ሓደ ምክትል ፕሬዝዳንት ከም ዝህሉ ዝተረጋገፀ እንትኸውን ነቲ ቦታ ዝትክ ኣካል ድማ ተፈሊጡሎም ናባኹም ንቅርቦ ጉዳይ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ካብ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ንዝቀረበሉ ሹመት ምቕባሉ ሲዒቡ ብርክት ዝበሉ ኣካላት ተቃውሞታቶም እንዳገለጹ ይርከቡ ካብዚኣቶም እቲ ሓደ ኣይተ ልደቱ ኣያሌው ዝሃቦ ርእይቶ ድማ ቀልቢ ዝሰሓበ ኮይኑሎ ክነካፍለኩም ኢና ብኻሊእ ወገን ኣሜሪካን ውድብ ሕብራት ሃገራት እተቕርቦ ዝነበረ ድጋፍ ጠጠው ምባላ ሲዒቡ ከቢድ ሓደጋ ኣብዚ ተፈላለዩ ሃገራት ኣንጸላሊ ከም ዘሎ ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ኣመላኺቶም ኣለዉ ብዝርዝር እንመልከቶ ጉዳይ ክኸውን እዩ ኣብ ትግራይ ከይዲ ዲዲአር ዳግም ዕንቅፋት ከም ዝገጠሞ ተሰሚዑሎም መበገሲኡ ምክንያት እንታይ እዩ ምሳና ምስ ትጸንሑ ክትሰምዕዎ ኢኹም ላይክ ኮሜንት ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ዘንግዕ ሰናይ ጻንሒትም دحري مقراص حاجز كابر وعتا حاجرات اتن سلستا اب كبيد مزبع سرعت عنا كم زورقا ودبت عنا علم اتنقيقم حاجز وهبتا حاجرات ودبت عنا علم زهبو زنبر حاجز دو مبالهم سعيبم حاجرات علم ناب زخفع عنا وقلولاو كقالع كم زقلا وانا دايركتور ودبت عنا علم دكتور تيدروس أدحانوم اتنقيقم مرحتي حاجرات نتعنا لعل متن ገንዘብ ክብጅቱን بوشت عقمي حكمنا عقمتاتهم بمحيال كابت صباينت كناغفو كم زغبا زت حساسبه اتوم دايركتور اتتكال كاب حجستي حاجرات زرخبو زنبره دغفن عقمن ططو كبل بمخالو نخالوت حاجرات زغبرو زنبره حاجز ططو كبل كم زتگدده يحبر تمصبصب ز تليجراف انت خوينو بسنكي مقراص حكمنا ودغف زتفطر صلوا عملكيتو ودبطعن علمه كاب لعلي 100 حاجرات زاكبو مرداتات مالي حموس علاوز جبرن تخون مسرت اتسترخبو وصيت كابر وعت حاجرات تنسلسته كبيدت عنا قلولاو انت قاطمن حانتي كابتن 4 حاجرات دما معصوت قلالات كالات وهابت جلغالوت عنا كم زقاطمه دكتور تيدروس أدحانوم املاخيتهم لهم عندما حزا اتتكال زخونت امريكا كاب زحلف ورح طري جميرو دغاف دون مبال كم زوسنت زذكر خوينم زاغيد اسات 83 مئتاوي ندغت هبو دغاف دو كم زبلت زغلص ز تيليجراف از دما ندخا حاجرات اب كبيد قلولاو زودقن حدقኛ ከይድ ምዃኑ ተሓቢሩሎም እዚ ሃንደበታው ኩነታትን ምቅልባስ ተሓገዝተ ሃገራት ውድብጥዕና ዓለም ንነዊሕ እዋን ከበግሶ ጸንሐ ስራሕቲ ዓርሰ ብርኮሳ ብዕቱብ ክሰርሓሉ ይግባእ ክብልውን ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ምኽሪ ሓሳቦም ለጊሶም እዮም نخلت عمتات نجزيوم محدار تقريب ببريزيدنت نزمرح أي تجيتاتشو ردا كاب قدم منستر دكتور أبي أحمد نزتو حاو شومت مقبالو سعيبو بركز بول نقفيتات انداقت موقت سيليركم أبا إثيوبيا كاب زنقاساسو بوليتيكينياتات نزل على تسمعنت كفري زخالو بوليتيكينياتات اتحاد زخونا أي تلدتو أي ألوم أي تجيتاتشو ردا كاب قدم منستر دكتور أبي أحمد نزتو حاو شومت مقبالو كام زسنبرو دحر مقلص اتشومت أي تجيتاتشو وردا نمغبن نماين ويخع نمنبرن نمكينان زخونم ገንዘብ ክረኽቡሉ ዝኽእል ዕድል ይምበር ንቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ከም መኽሩ ተወሓይሎም ዝተሓብዎ ሹመት አይኾነን ክብል ወቂሱሎም ግን እውነቱን ለመናገር ምን ወዳቸው ሰው ስለነበሩ አቶ ጌታቸው ከነ ፖለቲካ ልዩነቶቻችን አይደለ እኛ ራሳችን እየገመትን የሳቸውን መልስ ከመስጠት ሳቸው በቅርብ ጊዜ እኔ ያንተ ሚዲያ ላይም ደጋግመው ስለተገኙ ቀርበው ይሄ የሁላችንም ጥያቄ ስለሆነ ቢያብራሩልን ጥሩ ነው ብያምናለሁ የተሳሳተነው ነገር ካለ ቢያስተምሩን ጥሩ ነው ብያምናለሁና ሪሊ ተታምንም ባታምንም ይሄን ያህል ጊዜ እሳቸው አማካሪ ሆኜ አንድም ቀን አግኝቼ አማክሪያቸው አላውቅም አለኛስ የሚገርም እሱ ብቻ አይደለም ከዛም በኋላ ልትገምት ትችላለህ አንዳንድ ሰዎችን አገኙ በአማካሪነት ተሽሞ የነበሩ ኋላ የለቀቁ ሰዎችንና ተመሳሳይ ነገር አንድም ቀን አንድም ቀን ምክራችን ተጠይቆ ያውቅም አግንተናቸው አናውቅም ይላሉና እንዲህ አይነቱ ቦታ የሚሰጠው በነገር ላይ ለስራ አይደለም ያው አንተን ታማኝ አድርጎ ለማቆየት እንዳትበጠብጥ እንዳትረብሽ የምትበላውን የምትጠጣውና የምትሄድበት መኪናና የምትኖርበት ቤት እንዳታጣ ነው እንጂ እንድትሰራበትና እንድታገለግልበትም አይደለም እውነቱን ለመናገር
እና ሪሊ ምን ትርጉም አለው የሚለው ነገር ትርጉም ያለው አይመስለኝም ግን እውነቱን ለመናገር أبز قصله نحد عمت السلطان جزيام من محدار تجري حدا مختل بريزيدنت طرح كم زهلوز تجلس أنت خون جنرال تادس ورده مختلهم جرام زحري والكسبك قلب السحاب جدا خوينو يركب مزو جدا تتحيزو أبي كابينة جزيام من محدار تجري ومبرزل وهزبا ويان حرنة تجري نمختل أب ومبر اتود بزخونه أي تأماني العاصفة أبي جزيام من محدار تجري مختل بريزيدنت نخون حس جيرو خمس عربه تسمع لهم مالي أب تحتي جزيام من محدار تجري نزقز الحد عمت تحيزو زلهم مدبه مبره زحابة بريزيدنت جزيام من محدار تجري جنرال تادس ورده حدا مختل بريزيدنت كم زهلون أرجع جيسولهم أبتي مس كابينة جزيام من محدار تجري زنبرة سفح زبالة ذاتن أخيبان ببيرو سيفيل سيرفيس تداليو زي قربة أو ودابا أبيات عيو دحر سفح زبالة ميته بمولد مصي أصدي أولهم بتصدقة حدش أو ودابا مسرت بيروتات بقطان بريزيدنت تسوعت كخونا حدا مختل بريزيدنت كهلم تكبره وعلى بريتوريا زكاتاتل سيكريتارال كهلم مملاس تمزابلتي زكاتاتل ون تمساسالي أو ودابا كهلم كيادة بوليتيكاو للزبه مس فيدرال زملكت أو ودابا ون كتاش مس سنبات داغ مهنس تجرين سراوي تجرين زملكت أو ودابا ون بسفحو كتاش وسن نايا مرار حالوت كجبر كم زتوسنا كفلة تخايلهم قدم حزي أفتين قلت عامتات بأي تجيت هالجورة دازم رح زنبره جزيا من محدار تجري زنبر أو ودابا مالتون عبس رح زنبره كابيني سيكريترار كفرس وقعه كعصف زتجبر انتخون عفص أسمع زملكت منجستين بوليتيكان بارتات بحوار يكتات الوزولو حدش أو ودابا ما كتكل كم زخالك في التخايل لهم لما عنتينا بمأخذ الديموبلايزيشن كنأتوهم زنبرنا تملستي بسنك حسرة نرادي كنقبل أي خالنا الكبل كوميشن تحدثو تقرأي قليسهم تيمالي سلسة ميازيك لتشعن عصر شعاتن عامة مرتنا بمأخذ الديموبلايزيشن كنأتوهم زنبرنا تملست قادلتي بسنك حسرة نرادي كنقبل أي خالنا الكبل كوميشن تحدثو إثيوبيا جنفر تقرأي تمال أماسيو أبزرقهم مجلس حبيرو لهم كم تزفلت سرحة كيدي ديموبلايزيشن كاب عصر تروعات حدر تشعن عصر شعاتن عامة مرت جنبيرم ولا كواك تقبر مدب تتحيزلو انت نبرم عمنقو عقاتمو بزنبر عن كفكفة تقاريص منبارو زذكري قبل اتخوميشن يتزخاخرم حزي تماليسكا ناب سرحت نمتاو زتجمرت عارتات بسنك حسرس ندادي انقفات كمزقاتمو تمالي عبه مجلس يوال زخاخيرولو تمالستي سراويت عسلتينكا ناب محبر سبب مصنبار اكالتي متكبار وعلى بريتوريا سلزخونم زين متكبار انقفات كوينو زلو حسرس ندادي زملكتو اكال بتكرات ريو مفتحك بنا نصب بيلو اتكوميشن عف كل زجن اتن معقلات ديموبلايزيشن صجنان مستخخالن صريتن تغيرلن تملسن مقباله تدالين كمزلوا وسيخو اتكوميشن عب مجلسو ازخاخيريو